السلام عليكم مشاهدين، كيف نتوما؟ مزيانين؟ بخير؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. تحياتي لكم داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، وفيديو جديد ونهار جديد. المهم خليكم معايا غنشارك معكم واحد الرغيف معمر ان شاء الله كيجي واعر مفرغ، وعدلت الحريره وانتم عارفين دابا جو بارد عاد الحريره. المهم خليكم مع عندنا كيعطيكم التحية حتى هو. السلام عليكم اخوان ديالنا، كيف نتوما؟ بخير مزيانين؟ لاباس عليكم اخوتي؟ الصحة، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اخوت، تحياتي لكم كبيرة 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 هنا من جبل الحبيب اقليم تطوان، اينما كنتم اخوتي عبر العالم. وما نساوش الجالية ديالنا، الناس اللي مقيمين في اوروبا كاملين، الله يحفظهم، وتحياتي لهم كبيرة ومشكورين. وتحياتي للجيران ديالنا الجزائريين والناس ليبيا وتوانسه وكلشي. والله تعالى تبارك ينصر اخوتي الاخوان ديالنا المقاومين في فلسطين، الله يحفظهم الله ينصرهم على من عاداهم. وبقوا معنا خوتي وما تنساوش les likes، اللي ما عملش متابعه ديال متابعه، الله يحفظكم، الدعم ديالكم مهم بالنسبة لينا، كيهمنا بزاف اخوتي وشكرا. وبقوا معنا وتابعوا الفيديو من الاول حتى الاخر اخوتي، وما تنساوش j'aime الله يحفظكم، لان واحد العدد كبير اللي يعني كيشاهد الفيديو وما كيديرش كينسى les likes اخوتي. والله يحفظكم اخوتي، واللي عمل شي les likes الله يحفظو الله ينجيه والله يرحم والديه، لان ما يخلص عليا لا درهم لا جوج. تحياتي لكم كبيرة. يلا من ناجي قد عندنا شي حاجة شي شي هاد العشية حنا نشوفوها اش عندنا. غنتفكروا هانتوما المشاهدين ديالنا، قلت لكم غنتفكروا رمضان اليوم، عندنا الحريره قلنا نعدلوا هذا الرغيف عمر السيكر وعمر كيجي مزيان في الفران. المهم عندي هنايا الطحين والخميره، واحد معلقه خميره الحلوى والملحه وشوية السكر. المهم غنعجن هادشي مزيان ان شاء الله، نعجن مزيان ونرجع معاكم. المهم نتوما معايا. انا حطيت نص كيلو طحين هنايا. هانتوما العجينة ديالي كتجمع. المشاهدين ديالنا دابا غنخليها ترتاح، المهم شي 20 دقيقة ونرجع معكم باش نقطعوهم ان شاء الله يا ربي. هانتوما معايا وما تنساوش تخليو معاكم واحد ال like، كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم. هانتوما المتتبعين ديالنا، عندي هنايا صدر الدجاج ها هو مقطع، فلفله حمراء خضراء، البصله، الثومه محكوكه. المهم نشحرو مع الزيت بلديه وروميه وداكشي كلشي، وعاد ندير لهم العطريه ان شاء الله يا ربي، حيت العطريه كتحرق ضروري. العطريه هي الاخرانية، اخر حاجة هي العطريه والمعدنوس هما الاخرانيين. الملحة درتها، العطريه هي الاخرانية. هانتوما شوفوا الحريره تبارك الله، الحريره ديال البرد الصراحة، دوا البرد. واحد الحريره يا سلام رديتها، انا نشوفوا فوقاش نقول لكم والله العظيم رديتها جوج واقيلا، رديت مطيشه طابت داكشي بكري، قلت غنعدل الحريره ان شاء الله يا ربي ونشاركها معاكم ها هي. وغد الرغيف حتى هو من جوج ديال النهار ودابا شحال في الساعة؟ لا طفيت، لا ما خليتهاش، المهم طابت تشرب داكشي دابا عاد دورتها. ها انتم دابا راه 7 وزيادة ولا دابا باقي لي نعمل على الشعرية ونطفي لها وهي واجدة. انا كنعدل فيها الجذر، كيعجبني نعدل فيها الجذر. الا كنت شي وحده كتوحم والله العظيم تسمح لنا، ولا كانت قريبه مرحبا بها على الراس والعين. يلا دايما كنقول لكم. عندي معدنوس هذاك نخليه هو الاخر. ها نتوما غنزيد واحد الكنوره هي هنايا، نزيد لها، عندي جوج غنعدل وحده ونص. نزيد النص. شوفوا تبارك الله كتغلي. دابا انا عدلت لها الشعرية شوية وغنطفيها ان شاء الله يا ربي. لان انا خليتهم يرتاحوا وقطعتهم، ودابا عاوتاني غنخليهم يرتاحوا هنايا. المهم شي 10 دقائق هكذا وساعة نرجع معاكم ان شاء الله يا ربي باش نطلقوا العجينة ديالنا. هانتوما الترميله ديالي بدات كتشحر، شوية نزيد التوابل ان شاء الله. هذا هو الزيتون ديالنا خوتي اللي هرسنا هاد اليومين وكنا سقناه الصراحة، حنا مزيون اليوم. ها هو جبرتو ولا نتوما خوتي الصراحة ولا حلو مزيون والله. الا خصو غير شوية الليمون والثوم، شوية مايده والترميله صراحة كيجي مزيون. كيجي واعر. ونجيب لك الليمون بني روس. ان شاء الله. ديال تيجا مولاي عبد يكون السوق نهار السوق 27 غشت. عدلوا نتوما عدلوا لنا بلا ما تعدلوا بزاف كامل وقيلا كي نعدلوا عمل ناكلوا. شو تبارك الله عرفت واعر. ماشي طاسه صغيرة هذه وعدل شوية شوية اذا ما ناكلوا. يلاه كاين اللي كيدور سيمانه خصك تزوم. انت مليح جوالك. ملاح مزيون معاك حتى الملاح اصلا كتجي البنية السوق كتجي مزيون فيه. خصو باقي خصو يحل شوية. ها انتم عاد ما كيكب عليه الزيت، كيعملوا زيت رومية كيجي مزيون كيترقد فيها باش ما كيخسرش. ها انتم عاد ما كيحركوا. ها انتم الشرمول اللي تحرط الدجاج والفلفل وداكشي. ودابا غندير لهم هانتوما عندي هنايا التحميره والابزار والخرقوم وسكينجبير والملحة كنت درتها نديرهم، وندير حتى معدنوس حتى هو صافي، ونحركو كلشي. ها نتوما المقيله ديالي هي تشحرات، ودابا غنطفيها ونخليها دابا ان شاء الله ساعة نعمر الزيت ديالي نديكم ونعمر. نتوما الشرموله ديالي هي واجدة، خليها تبرد. دابا عندي هنايا الشعرية الثانية ديالها هي. ها نتوما عندي هنايا الشعرية الثانية الموابله، دابا نطفيلها ونخليها عليا هنايا دابا منها. ها نتوما انا جبت الشعرية الثانية، دابا غنخلطو نخليها تبرد ونرجع معكم باش نطلق الغاية ديالي ان شاء الله يا ربي. زيت وغنزيد عليه 2 معالق مايزينا هو النشا باش كيجي مبارك. الصراحة ما تحتاجوا لا زبدة لا والو، ما عندوش الزبدة، وكاينه الناس ما كتعجبهمش الزبدة. ها نتوما الخليط ديال انا بديت كنطلع. شوفوا دابا نجي ارتاحت، هي من الاحسن تعجنوه في الصباح وتخليوه نهار كامل كيرتاح. جوج اللي كيكذبوا لي بطاطيه كتطلع بوحديتها. ها نتوما انا طلعت في القصعه. طلقتيها بزاف. طلقتها. تخيل معايا الرغايف ديال ما يجيو بحال هيدا يجيو واعرين. الرغايف الناس القدام كانوا كيعملوهم بحال هيدا. كبار. ندويو الرغيفه ديالنا هادي هي. طبيعة هانتوما ها هي الرغيفه ديالي دابا ان شاء الله يا ربي. تنسالي عاد غنبدا نعمر. ها انتم المشاهدين ديالنا هذه هي اخر وحده، ودابا غنبدا نعمر ان شاء الله يا ربي. هذه الاولى، هذه هي الاولى. طلقوهم مزيان. ها نتوما المتتبعين ديالنا انا بديت كنعمر كل رغيفه غنخرج منها جوج صغار. كنجيو هنايا ونقطعو اللي عنده الجرة يقطع، كتجي ساهله حتى هي. ها نتوما وكنلوحو العجينة ديالنا. خصها ضروري الحشوه تبرد باش ما كتقطعش العجينة. صافي وكنعملوهم في الطاوه. ها هما انا درتهم في الطاوه، شوفوا تبارك الله كي هادكم. ودابا ندهنهم عندي هنايا واحد صفار البيضه، المهم شوية الحمراء معاه قطيره الزيت. ودابا غندهنو باش كيجيو محمرين. غندهنو وندخلو من الفرن، عندي سخون فرن. تفكروا رمضان ياك عمي؟ والله العظيم تفكروا رمضان، توحشنا رمضان. قالت لي بنتي فردوس، قالت لي ماما ما عرفتش وقاش عيجي رمضان، كيعيشوا رمضان بالشهيوات. قلت لها رمضان هو قريب ما باقي والو ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يدخلوا علينا بالخير والخير ان شاء الله. امين، وبالصحه وش ما كتمنى. نعم انتم المسلمين. المهم دابا غندخلوهم الفرن يطيبوا، خصو الفرن يكون سخون. ها هو الفرن، ندخلو فوق كاع نطم تحت كيصور. قطعتهم اخرين نسيت ما قطعتهمش باش كيجيو ساهلين وكيجي الديكور ديالهم مزيون. نتوما دابا هانتوما المشاهدين ديالنا، انا هبطت الطاوله من تحت ودابا غنعدل هذه بسم الله، غنعدل حتى هي الطيب. هادو كيتحمروا جا واعرين صراحة، خصني شي نقفل عليهم. هانتوما شوفوا التحميره والتقرميشه، يا سلام والله العظيم الا جاو واعرين، ما نقولكمش عليهم المشاهدين ديالنا. شوفوا تحمروا يا سلام، غنخرجوا ان شاء الله نفرحوا. هانتوما الحريره ديالي وجدات، والرغيفات ديالي السيجار ديالي ها هما وجدوا. شوفوا تبارك الله جاو يا سلام محمرين، فيهم واحد التقرميشه ما نقولكمش عليها. دابا غنحطوا ان شاء الله يا ربي. هانتوما المشاهدين ديالنا، هادو كنقاد العجينة، حطيتهم الرغيفات مربعين. هانتوما المتتبعين ديالنا، هذا هو العشاء ديالنا البسيط. نتمنى الله يعجبكم الفيديو ديالنا ونكونوا خفافين وظريفين على قلوبكم. وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وتحياتي لكم فيما كنتم. وإلا كنتي وحده كتوحم تصبح لنا بزاف، وإلا كانت قريبه مرحبا بها. والسلام عليكم وتهلاو في الفيديو. باي باي. المهم السلام عليكم وتهلاو في الفيديو ان شاء الله يا ربي. ها هو عرفنا ديك جاي الله نعقب الفيديو والله العظيم والله والله عمرك طويل قطعوا بلا بيا والله الا الله بغينا نكون مشاهدين بسلامه. وقطع الفيديو شو جاب لا عندك شو جاب لي سكر رهيب داك الشيء. دانون ولا رايب اللي بغيتي، رايب ولا دانون، دانون ولا رايب يا فردوس اللي بغيتي. كلشي سي محمد دانون. انا رايب، انا باغي خوتي خصني رايب، توحشنا رايب والله العظيم. انا ناكل حتى الغدا، قلتي لها صفاء انا ما ناكلوش، خليتها الغدا وكلوا. السلام عليكم، الله يحفظكم، تحياتي كبيرة ليكم وشكرا على الدعم وعلى les likes وعلى المتابعة والمشاهدة. غير جواعي نعمل. الله يحفظكم، تهلاو في راسكم اخوتي، حتى الفيديو الجديد ان شاء الله. شكرا لكم اخوتي، شكرا لكم.